مرحبا بكم يا ولاد، مساء الخير عليكم، مساء الخير على الامهات اللي راهم يشوفوا فينا ايضا. نقول لهم بيان سور لي نوفو زابوني هذوك مرحبا بكم في لاشين يوتيوب تاعكم، يوتيوب عفوا تاعكم كور دو مات دي زد. ان شاء الله يا ربي ça va apporter beaucoup de choses et beaucoup de réussite inchallah لولادكم qui sera votre réussite à vous aussi. Et c'est ça mon but, bien sûr. Les Kiranindir Hado, c'est vraiment ça mon but. Et c'est pour ça que je vous incite et je vous invite aussi à m'écrire sur les commentaires, sur les commentaires, vos suggestions, vos propositions. Est-ce que vous avez de quoi vous avez besoin les lacunes تاعولادكم ولا راهم كاين تلاميذ اللي راهم يسمعوا فيا les lacunes تاعكم. قولوا لي اسكو كاين دي كور اللي ما فهمتوهمش دي بوين اللي ما فهمتوهمش que ce soit des élèves تاع البريمير ولا تاع لو سي ام. ديروا لي في لي كومونتير، اكتبوا لي الاقتراحات ديالكم هكذاك باش بالعقل رايحين نديروا دي ديريكت اوسي يا دي فريمون دي كيما يقولوا راني نخمم لها مليح دايوغ جو لي دي في الديبي تاع لا بروميير فيديو تاعي. Il y aura des directs, j'aimerais beaucoup les faire et ça sera des séances d'exercice ولا حبيتو يكونوا فيها تلاميذ بزاف ولا امهات بزاف ولا حابين ندير لهم دي كورس سبيسيفيك باش يفهموا دي بوين اللي ما راهمش ولادهم ما راهمش فاهمين ولا بيان سور ولا مع لي زيليف دي بوين اللي ما راهمش فاهمينهم. Ils auront qu'à préparer des questions. نقول لهم à l'avance بلي y aura un direct. ولا حبيتو ندير لكم قولوا لي في لي كومونتير. N'hésitez pas à le faire et n'hésitez pas à en parler à vos amis aussi باش يكون un grand nombre اللي يستفادوا في هذا les cours. Croyez-moi, là ça sera vraiment un programme très enrichissant. Voilà. Donc في حصة تاع اليوم رايحين نشوفوا ضرب تاع الأعداد الكبيرة ولا هي أعداد ما بين 90 و 100. هذا هو بس كاين اون فيديو سبيسيالمون الاعداد فريمون كبار. كاين اون تكنيك تري سامبل باش ديروها بدون اون فادير بدون حفظ جدول الضرب. هي ضرب عمليه ضرب تاع اعداد كبار بصح باستعمال عمليه الجمع وليس عمليه الضرب. سي اون ميثود تري تري سامبل. فوالا دونك في هذا الحصه نشوفوا الضرب تاع الاعداد القريبه من 100. يعني راهي entre 90 و x هذا يمثل العدد ذلك العدد ما بين 90 و 100. دونك المثال الأول ناخذ المثال الأول 97 في 96. ركزوا معايا برك c'est une méthode très très simple في 96. دونك واش نديرو هنا لو برينسيپ ناخذ 100 في كلا المرتين نطرح منهما العددين 97 و 96. شحال نلقاو 100 ناقص 97 نجد 3 و100 ناقص 96 نجد 4. Vous allez trouver les mathématiques finalement c'est des trucs vraiment كيما اللعب كتفيقوا لها شويه كيما اللعب تلعبوا بهم. C'est vraiment très très simple, c'est très amusant aussi. تقولوا هكذا vraiment c'est finalement c'est très simple وكاين des méthodes des astuces vraiment ما تكسرش راسك وتلقى la réponse rapidement et ça fait très plaisir كي تلقاو les résultats justes و تشوفوا روحكم باللي vous avancez dans la vie. et les mathématiques كما تعرفوا je sais pas peut-être كاينين اللي ما يعرفوش باللي c'est des trucs qu'on utilise quotidiennement في حياتنا كامل. ماشي غير كي تروح للحانوت وتشري ولا كي دير لي كالكول تاع البودجي تاع الدار ولا non c'est des trucs même relationnels. c'est vraiment ça a été prouvé même في les relations ما بين الناس on utilise les mathématiques. voilà donc هنا واش نديرو 3 و 4 واش نديرو لهم عمليتين. نديرو لهم الجمع ونديرو لهم الضرب. العمليه الاولى نديرو بيناتهم الضرب 3 في 4 يساوي 12 هكذاك باش نكتبوا عفوا العدد الاول وهذاك اللي نجي من بعد الناتج. رانا في الناتج نديرو 3 زائد 4 يساوي الى 7
ومن بعد من 7 هذا نحيوه من 100 نوليو حتى ل100 هذاك نحطوه هنا باش تكون عملية 100 مع بعض. ناقص 7 يساوي إلى 93. ومن بعد 93 هذا اللي نحطوه هنا. دونك 97 في 96 يساوي 9312. نديروها مع بعض en direct. 97 في 96 يساوي إلى 9000 كما راكم تشوفوا و312. 9312. شفتوا بلي سي تري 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 سامبل اكستريمون سامبل. هكذا تلميذ ولا عطاولو جداء ولا طاحت له جداء في كما يقولوا في اي تمرين اللي راه كما دوكا سورتو في النوفو بروغرام يعطيو بزاف مسائل صغيره. هي مسائل اللي يديروا فيها حوايج تاع الحياه اليوميه. Donc c'est très facile pour lui. L'akhda les deux données هذو يعني il a été amené à faire ça, ce calcul là. Ça va être extrêmement facile pour lui de résoudre le problème ولا باش يلقى pour trouver le résultat. نديرو مثال اخر ومن بعد ندير لكم دي فيديو على ce sera مسائل بالنسبه للتلاميذ، مسائل des petits problèmes d'intelligence هكذا باش يستعملوا شويه يستعملوا شويه الخشخاش كما يقولوا ديالهم. دونك المثال الثاني 93 في 90. 93 في 90. دونك دائما ناخذوا 100 نقصوا. دونك on a utilisé 100 هنا 3 مرات. هذا ال100 في الاخير الثالثه هذاك نحطوه في الاخير. دونك 100 هذوك زوج الاولين نطرحوا هذو ناقص 93 وهنا ناقص 90. 100 ناقص 93 يساوي إلى 7 و100 ناقص 90 يساوي إلى 10. دونك هاد العددين قلنا نديروا لهم عمليتين، عملية ضرب وعملية جمع. 10 في 7 نبداو بهذيك الضرب يساوي 70. دونك نحطو 70 هنا ولقينا ديجا جزء من ذلك الناتج. ومن بعد نديرو 10 زائد 7 يساوي 17 والناتج هذا نقصوه من 100. 100 ناقص 17 يساوي إلى 83 و83 هذا اللي نحطوه هنا. دونك الناتج هو 8370. نديروه على المباشر هكذا باش تشوفوا. 93 في 90 يساوي 8370 هو نفس الناتج هكذا. نزيدو مثال آخر، مثال أخير رابيدمون. مثال ثالث هكذا باش تترسخ الطريقة كما يقولوا، ترسخ الطريقة. 95 هنا جو فو كونساي أنا دائما au bout du premier exemple ولا فهمتوه ولا جو فو كونساي ميم سي ما فهمتوش عاودوا لا فيديو باش تشوفوا تفهموا لو بروميير اكزامبل. ابري لا سويت لي زيكزامبل اللي جايين من بعد كامل ديروا بوز لا فيديو vous faites vous-même l'exemple هذاك ومن بعد شوفوا التصحيح. C'est comme ça qu'on arrive à assimiler les exercices ولا les méthodes ولا هكذاك باش نفهموهم. دونك العمليتين 100 ناقص 95 ومن بعد 100 ناقص 91. 100 ناقص 95 يساوي إلى 5. 100 ناقص 91 يساوي إلى 9. دونك نديرو لي دو كالكول. 5 في 9 درنا هذه درنا في لا فيديو هذيك واحد لي فيديو بريسيدونت جدول الضرب تاع العدد 9 يساوي إلى 45. دونك 45 راهم هنا. درنا هنا الطريقتين بالنسبة ل9. الطريقة هذيك تاع الأعداد نديرهم في لا بروميير لينيا لا بروميير كولون عفوا نديروهم من 0 حتى 9 مع تنازلي ومن بعد تصاعدي من 0 حتى 9. ودرنا أيضا طريقة تاع اليدين.
دونك 5 في 9 يساوي 45. دونك هنا نحطو 45. مازلنا زوج رقمين هذوك هنا. واش نديرو؟ نجمعوهم. 5 زائد 9 يساوي كام؟ يساوي 14. دونك هنا نوليو إلى 100 ناقص 14 يساوي إلى 86. دونك هذا العدد نضعه هنا 8645. نديرو مع بعض بيان سور. 5 أصلا باش تشوفوا، هنا راكم تشوفوا في الإكران كيف. 95 في 91 يساوي إلى كم؟ 8645. 8645. دونك هكذا أتينا ولا وصلنا إلى لا فين تاع لا فيديو. إن شاء الله يا ربي عجبتكم هذا لا ميثود qui est très très simple et très efficace et très rapide à faire وسهلة للفهم. ان شاء الله عجبت لكم، ان شاء الله فهمتوها ولا فهموها ولادكم. et كما قلت لكم abonnez-vous, n'hésitez pas à inviter vos amis à s'abonner à ma chaîne. Croyez-moi, je vous assure et je vous promets qu'il y aura des vidéos extraordinaires ou très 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 intéressantes ou très bénéfiques لولادكم. voilà وانتم يا ولاد ايضا يكونوا ان شاء الله ايجابيه جدا. voilà الى la vidéo prochaine ان شاء الله. مع السلامه.